سامسونج اخيرا اعلنت عن موبايل الفلاج شيب ليها من سلسلة النوت لعام 2020 هو الجالاكسي نوت 20 الترا. فلو كنت مهتم ان انت تعرف تفاصيل اكتر عن الموبايل يا ريت تتابع الفيديو، بس ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل جرس الاشعارات وتعمل لايك للفيديو وتسيب لنا تعليق تقول رأيك في الموبايل بعد ما نخلص مراجعة الموبايل. اولا الموبايل بيجي بشاشة من نوع دايناميك اموليد بحجم 6.9 انش وبدقة W Quad HD بلس، وتمتاز بمعدل تحديث يبلغ 120 هرتز، وبيجي بثقب في الجزء الاوسط العلوي من اجل الكاميرا الامامية اللي بتبلغ دقتها 10 ميجا بكسل، وكمان بيجي بمستشعر بصمات اسفل الشاشة. وعلاوة على ده فالموبايل كمان بيعتبر اول موبايل من سامسونج بيجي بطبقة جوريلا جلاس فيكتاس الزجاجية. اما بالنسبة للخلف فهو بيجي بثلاث كاميرات بدقة 108 ميجا بكسل للكاميرا الاساسية، وبدقة 12 ميجا بكسل للكاميرا واسعة الزاوية، وبدقة 12 ميجا بكسل للكاميرا المقربة. وبالعودة للكاميرا الأساسية فهي قادرة إنها تسجل فيديوهات بدقة 8K بمعدل 24 إطار في الثانية، حين تعتبر الكاميرا المقربة بتستند على مبدأ المنظار، وهي قادرة إن هي توفر تقريب بصري يبلغ 5X وتقريب رقمي يبلغ 50X. وبالنسبة لداخل الموبايل فهو بيجي بمعالج ثماني النواة من فئة إكسينوس 990 في أوروبا والهند، ومعالج سناب دراجون 865 بلس، وذاكرة عشوائية بحجم 12 جيجا رام، وذاكرة داخلية بحجم 256 جيجا بايت أو 512 جيجا بايت قابلة للتوسع عن طريق ذاكرة خارجية المايكرو اس دي كارد. وبالنسبة بقى لأندرويد الجهاز فهو بيجي مع أندرويد 10 ومع واجهة سامسونج وان يو اي فيرجن 2.0، وبيجي كمان مع خدمة ألعاب السحابية بروجكت اكس كلاود. وبفضل شراكة سامسونج مع مايكروسوفت فهيكون مستخدمي جالاكسي نوت 20 الترا قادرين ان هم يوصلوا الى 90 لعبة من خلال خدمة اكس بوكس جيم باس، وده بيجعله جهاز العاب بامتياز. اما بالنسبة لبطارية الجهاز فهو بيجي بسعة 4500 ملي امبير، ويمكن الشحن 50% في غضون نص ساعة بس باستخدام الشاحن اللي هو جاي معاه. وبالنسبة لبقية المواصفات بتاعة الجالاكسي نوت 20 الترا بيجي كمان مع قلم الكتروني الاس بن اللي هو بيمتاز بسرعة استجابة 9 ملي سكند، وبيدعم شبكات الجيل الخامس اللي هو ال 5G والبلوتوث فيرجن 5.2 وتقنية ال NFC والواي فاي 6 ونظام تحديد المواقع المزدوج دوال GPS. والى جانب ده كمان بيدعم السامسونج ديكس ومقاومة الماء والغبار من نوع IP68 والشحن اللاسلكي وبيضم مكبرين صوت. اما بالنسبة بقى لألوان الموبايل فهي بيجي باللون الاسود والنحاسي والابيض، وسعر الجهاز هيكون 1300 يورو لنسخة 256 جيجا بايت، وهيبدأ بالشحن في الاسواق في يوم 21 اغسطس، علما بانه هيكون متوفر بطرازات بتدعم ال 4G وطرازات تانية بتدعم ال 5G، لكن التوفر يعتمد على السوق اللي هو هيكون متواجد فيه. بس كده يكون انتهت مراجعة النهاردة لوحش سامسونج جديد للجالاكسي نوت 20 الترا. فلو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل جرس الاشعارات وتسيب لنا تعليق تقول لنا رأيك في الموبايل.